اهلا بحضراتكم على قناه صوت الشعب وفقره مصر مباشر. زي ما شفنا قبل الفاصل مباشره شفنا حيثيات الحكم، وشفنا الحكم على قيادات الجماعه الارهابيه ما بين الاعدام وما بين السجن المؤبد، ما بين اللي كان فيهم حضوري واللي كان فيهم غايب. لكن في الاخر نحن بنثق تماما في القضاء المصري الشامخ. ويمكن السيد القاضي قبل تلاوة الحكم مباشرة وضح أمور، وضح الجو العام للأحداث كان شكلها إيه، وقال بمنتهى القوة إن وقر في قناعة المحكمة بكل أفرادها وكل أطرافها إن فعلا ما فيش أي شك، لأن الشك بيفسر لصالح المتهم. تأكدوا تماما من إنه فعلا يستاهلوا الأحكام اللي هم خدوها. تسلم ايد القضاء المصري. احنا بنثق في هذا القضاء اللي هو بيكون حصننا المنيع دايما ضد اي تغول على الحياة المصرية، ضد اي تغول على القانون وكسر القانون. بنثق تماما في رجال القضاء المصري. نبدأ النهاردة موضوع فقرتنا المفتوحه. لكن قبل ما اتكلم عن الاخبار واقول الاخبار، عاوز اقول لكم ان الموضوع هو النهارده هنتكلم عن حاجه انا عارف ان النهارده هتثير سجال كبير جدا في الحديث والكلام مع ضيفتينا الكريمتين اللي هيشرفونا خلال دقائق باذن الله بعد تلاوه الاخبار مباشره. هيكون معانا الكاتبه الصحفيه الكبيره والناقده الاستاذه ماجده موريس، وايضا الكاتبه الصحفيه الكبيره الاستاذه اقبال بركه. هنتكلم مع بعض عن ايه؟ هنتكلم مع بعض عن الدراما الرمضانية، وما أدراك ما الدراما الرمضانية. هنفتح الملف ده النهاردة وهنحاول نستشف الموضوع من خلال التنويهات اللي اتعملت عن الأعمال الدرامية القادمة على مختلف القنوات. هنتكلم بصراحة شديدة، وأتمنى أن ربنا يجعل كلامنا خفيف عليهم بإذن الله رب العالمين. اهم الاخبار اللي وردت لينا النهارده قبل موضوع فقرتنا هنبدا بالخبر طبعا الكبير قوي النهارده، اللي هو قالت محكمه جنايات القاهره بمعاقبه كل من الرئيس الاسبق محمد مرسي ومرشد جماعه الاخوان الارهابيه محمد بديع واربعه اخرين من قيادات الاخوان بالاعدام شنقا لادانتهم في قضايا اقتحام السجون ابان ثوره يناير 2011. كما قالت المحكمة بالإعدام شنقا بحق كل من خيرت الشاطر ومحمد البلتاجي وأحمد عبد العاطي في قضية التخابر. وعاقبت 17 متهما آخرين بينهم محمد مرسي أيضا بالسجن المؤبد في نفس القضية. بناء على توجيهات الرئيس عبد الفتاح السيسي تقرر مد العمل بمعبر رفح البري في الاتجاهين حتى الجمعة القادمة تضامنا مع الإخوة الفلسطينيين في غزة، خاصة في شهر رمضان طبقا للآليات المتبعة. هذا وقد واصل المعبر المفتوح منذ السبت الماضي استقبال مئات الفلسطينيين لليوم الرابع على التوالي، وقد بلغ إجمالي عدد العابرين خلال الفترة الماضية 2992 شخص بين مصر وقطاع غزة، حيث وصل إلى البلاد من القطاع 17 شخص وغادر البلاد إلى القطاع 875 شخص. وأشارت مصادر إلى أنه تم إدخال 123 شاحنة تحمل مواد بناء، كما تم إدخال 300 كيلو جرام من الأدوية والمساعدات الطبية المقدمة من فرنسا. بحث مجلس الوزراء برئاسة المهندس إبراهيم محلب في اجتماعه اليوم عددا من الملفات السياسية والاقتصادية والاجتماعية، إضافة إلى جهود تأمين الشارع والخدمات المقدمة للمواطنين. كما ناقش الاجتماع الاستعدادات لشهر رمضان المبارك، خاصة فيما يتعلق بتوفير السلع الغذائية المختلفة في الأسواق وإحكام الرقابة من الجهات المسؤولة فيما يتعلق بالأسواق. ومن المقرر أن يقر المجلس اللائحة التنفيذية لقانون الاستثمار الجديد وعددا من اللوائح التنفيذية للقوانين الاقتصادية، كما يبحث نتائج القمة الإفريقية الأخيرة للتكتلات الاقتصادية بشرم الشيخ ونتائج زيارة رئيس الوزراء لجنوب إفريقيا ولقاءاته مع الزعماء الأفارقة والاستعدادات الخاصة بافتتاح قناة السويس الجديدة. السؤال هنا بمنتهى البساطة، احنا ليه بنتكالب على شراء السلع الغذائية مرة واحدة وتخزينها قبل رمضان؟ السلع موجودة في رمضان، السلع موجودة في رمضان، ننزل نجيب احتياجاتنا أول بأول. يعني التخزين على مدى يومين ثلاثة، مش على مدى شهر رمضان، لأن ده في حد ذاته بيسبب نوع من التكدس ونوع من الطلب على الأسواق والسحب. وفي الآخر بتلاقوا حضراتكم إن نسب
المستهلكات من الأطعمة والمواد الغذائية، سواء اللحوم أو الرز أو غيرها أو باقي الكلام ده كله بيكون عالي جدا ومرتفع جدا. وحضراتكم عارفين إن كم الأطباق الكتير قوي اللي على ترابيزة السفرة ما بيتاكلش كله. يعني الواحد مجرد ما بيشرب حاجة بعد الفطار أو حاجة مسكرة أو يشرب حاجة أو مية أو غيره وياكل معلقتين 3 بتحس هو شبع. طب الأكل ده كله هيروح فين؟ هيترمي. مش عاوز اقول خساره ولا عاوز اقول حرام، بس هو المفروض حرام، يعني هو حرام المفروض. في ناس غيرنا كتير محتاجين الكلام ده كله. فيعني اتمنى ان يكون في سياسه منتهجه جديده في شهر رمضان القادم. الحاجه متوفره، الحاجه موجوده وبزياده في الاسواق على فكره. مفيش اي داعي ان حضراتكم تنزلوا تخزنوا السلع الغذائيه قبل رمضان او في الايام الاولى منه على الاقل، لان كل حاجه موجوده لغايه بعد العيد كمان. اهو صرح وزير التموين والتجاره الداخليه خالد حنفي باقامه 67 معرضا وانشاء 232 شادر وتفعيل 284 منفذ لشركات الجمله التابعه للوزاره و264 منفذا للجمعيات الفئويه في المحافظات كافه، بالإضافة إلى السيارات المتنقلة لبيع السلع الغذائية وجميع مستلزمات رمضان بأسعار مخفضة. وأوضح الوزير أنه تم الاستعداد لشهر رمضان من خلال تكثيف المعروض من اللحوم في فروع المجمعات الاستهلاكية وشركتي الجملة والمنافذ المتنقلة والمعارض السلعية بأسعار تبدأ من 40 جنيه للكيلو من اللحوم السودانية. وتم ضغط 20,000 طن دواجن مجمدة بسعر 17 جنيه للكيلو، وكميات ضخمة من السلع الغذائية والخضر والفاكهة بأسعار تقل عن الأسواق بهدف توفير كل احتياجات المواطنين. الفراخ ب 17 جنيه الكيلو واللحمه ب 40 جنيه الكيلو. هنسمع ايه اليومين الجايين وهنسمع ايه النهارده؟ اصحاب المصالح في انهم يبيعوا لحمه غاليه هيقول لك اللحمه دي وحشه، دي اللحمه دي سودانيه. لا، اللحمه السودانيه احلى ليه؟ لان اللحوم السودانيه او يعني المواشي السودانيه مرباه على خير الطبيعه، بتاكل حشائش ما بتاكلش اعلاف، بتاكل حشائش طبيعيه زي ما ربنا خلقها، بتاكل زي ما ربنا خلقها، فبتيجي طبيعيه جدا. وحفظها زي ما انتم عارفين، احنا عندنا الصحه بتراقب الوصول والنقل والتعامل مع المواشي سواء كانت حيه وتم ذبحها هنا او تم ذبحها هناك واستيرادها بصوره لحوم مجمده. في كل الاحوال بيتم مراقبه ده صحيا، لان الناس دي عارفين ان ما بقاش في تهاون في موضوع التسيب في الرقابه على مختلف الموضوعات الموجودة في السوق، مش شرط اللحمة بس ولا على مستوى الصناعات الغذائية فقط، ولكن أيضا على كل المستويات في رقابة شديدة دلوقتي. والدولة القوية بتعيد قبضتها القوية مرة أخرى على مجريات الأمور وعلى العاملين في الدولة. بالتأكيد طبعا في برضو مجمعات أو في منظمات مجتمع مدني بتعمل برضو في الرقابة على الأسواق، وفي جمعيات كتير احنا عارفين الكلام ده، محاربة الغلاء وغيرها، اللي بتعمل على ضبط برضو او مساهمة في ضبط الاسعار في الاسواق. بالتأكيد اخفاء كل ده من السيد الرئيس طبعا، ربنا يكرمه لما امر بعمل السوق الموازية للتموين، وربنا يبارك في قواتنا المسلحة اللي فعلا بتساهم بمنافذها وامكانياتها وبانتاجها وباساليب توزيعها المختلفة في الاسواق لضبط الاسواق وتوفير احتياجات المواطنين. وفي سياق متصل قرر الدكتور خالد حنفي وزير التموين استمرار صرف نقاط الخبز لشهري يونيو ويوليو ومنحة رمضان التموينية، وهي 50% لكل فرد مسجل على البطاقة التموينية، والتي تصرف مع فارق النقاط حتى نهاية شهر رمضان المقبل. وأشار حنفي إلى أن من حق أصحاب بطاقات التموين الورقية وبدل الفاقد والتالف صرف منحة رمضان التموينية بعد التقدم إلى مكاتب التموين التابعين لها وتسجيل أسمائهم، موضحا أن أكثر من 90% من أصحاب البطاقات التموينية صرفوا منحة رمضان التموينية. تستطلع دار الإفتاء اليوم هلال شهر رمضان المبارك، كل عام وأنتم بخير، حيث يعلن مفتي الجمهورية الدكتور شوقي علام خلال احتفال رسمي وشعبي ما توصلت إليه لجانها الشرعية والعلمية المنتشرة في المحافظات حول ثبوت الرؤية الشرعية لهلال الشهر الكريم من عدمه. كل عام وأنتم بخير.
أدى طلاب الثانوية العامة امتحان مادة اللغة الأجنبية الثانية. وأكد تقرير اللجنة الفنية لمادة اللغة الفرنسية أن الامتحان جاء في مستوى الطالب المتوسط، وتناول المهارات المعرفية المختلفة لدى الطلاب بصورة تراعي الفروق الفردية بينهم. هذا وقد تمكنت الإدارة العامة للمعلومات والتوثيق بوزارة الداخلية من ضبط القائمين على صفحتين بشبكة الإنترنت تقوم بتسريب أسئلة امتحانات الثانوية العامة وتوزيع إجابات الأسئلة، وذلك نظير مقابل مادي. وقامت الإدارة بالسيطرة على الصفحتين وتغيير كلمات المرور الخاصة بهما. كما تمكنت الأجهزة الأمنية بالقاهرة من ضبط 14 عنصرا إجراميا، وذلك لقيامهم بممارسة أنشطتهم داخل قرية الأطفال بدائرة قسم أول مدينة نصر، واستيلائهم على مقرات إعاشة الأطفال. الحمد لله رب العالمين، بيعود النظام والقانون بقوة لفرض سيطرته على الشارع المصري وعلى مجريات الأمور في الشارع المصري. أعتقد أن حضراتكم عارفين أن احنا مختلفين تماما دلوقتي عن سنتين 3 فاتوا أو 4 سنين فاتوا. الحمد لله رب العالمين، مصر قامت مرة تانية الحمد لله رب العالمين، وقامت على فكرة بشعبها، شعب مصر العظيم. بعد الفاصل مباشرة هيكون لنا اللقاء الكبير اللي انا متصور ان هو هيكون لقاء قوي جدا النهارده، لان هنتكلم فيه بصراحه شديد. هيكون معانا اقبال بركه وماجده موريس، طبعا يعني مع حفظ الالقاب بالتاكيد الكاتبه الصحفيه الكبيره والناقده كل منهما، ولكن اعتقد ان النهارده هيكون حوار قوي جدا، لان انا بصراحه شايل كتير قوي من رمضان اللي فات ودراما رمضان اللي فات هنتكلم فيها، وهنفتح الموضوع بصدر مفتوح وبأوبن مايندد، بعقل مفتوح ايضا مع ضيفتينا الكريمتين اللي في انتظارهم بعد الفاصل مباشرة. ارجوكم ابقوا معنا. اهلا بحضراتكم مره تانية، واستقبلت ضيفتي الكريمه. الضيفه الثانيه لسه ما جاتش النهارده. هبدا الفقره بضيفه كريمه وعزيزه عليا، اديبه وصحفيه كبيره جدا وكاتبه صحفيه من اروع ما يمكن، كلنا طبعا عارفين الاسم الجميل اقبال بركه. اقبال بركه لما بتتكلم معانا في لقاء، دايما لما بيكون معايا اقبال بركه غالبا بيكون لقائي معاها مره او مرتين في السنه، بس بيكون اللقاء حاد جدا وحامي جدا، بتقول رايها بصراحه، وانا بصراحه برضه ما ببخلش بيها برايي، وبنقل لها راي الناس اللي بره في الموضوع اللي بنتكلم فيه ايه. النهارده هنتكلم مع اقبال بركه عن الدراما الرمضانيه. طب هنفتح ملف اللي فات هنفتحه لكن تعالوا نتكلم على اللي جاي برضه، نشوف يعني اللي جاي شكله ايه، هل هيكون زي اللي فات ولا مختلف؟ اسمحوا لي في الاول ارحب بيها. اهلا بيكي، منوره الدنيا يا فندم. اهلا وسهلا. اهلا بيكي يا فندم. ايه الاخبار؟ طمنينا. احنا بنشوف التنويهات للمسلسلات اللي جايه، بنشوف ابهار اخراجي رائع. الاخراج فعلا بنشوف كادرات جميله قوي وكواليتي عالي قوي في الاخراج وزوايا حلوه، لكن المضامين ايه وانت اديبه؟ هو الحقيقه انا رايي ان حصل تطور كبير قوي في الاخراج وفي المجاميع والحاجات دي تطورت جدا يعني، لكن لسه احنا متاخرين شويه في الموضوعات، ولسه احنا برضو مش عارفين التكنيك الممتاز اللي يجذب المشاهد ويقعده قدام التلفزيون وهو مبسوط ومرتاح. عندنا رغي كتير قوي في الحوار، حوارات طويلة قوي ورغي كتير، وعندنا إلحاح من النجوم على انهم يطلعوا في كل المشاهد، فبتبقى غريبة قوي، مشهد بقى هنا ومشهد هنا وبتاع. هو الحساب بالمشهد يا فندم؟ في الأجر بالمشهد؟ لا انا بكلمك بشكل عام، انا اللي جاي لسه ما شفتوش. لا انا بتكلم على الممثل، او لما يجي البطل لما يجي على عدد المشاهد الموجوده ولا ايه يعني؟ مثلا أيوة. بيعدوا المشاهد ويتحاسب عليها، لاني انا عن تجربه، انا كاتبه، انا عامله مسلسلات، انا مش كتبت دراما. لا ازاي؟ يعني مثلا نجم يقول لك انا هاخد رقم كذا في المسلسل، لكن ولا في عدد المشاهد اللي هو فيها؟ ده انا عندي كذا مشهد، لا ما ينفعش يعني. والله بيعدوا المشاهد لانها بالنسبه لهم فرصه يعني اظهار الموهبه و طبعا ما فيش مانع، بس الدراما لها متطلباتها، لها متطلبات. في بعض الاحيان بيستسلموا، وبعض الاحيان الاخرى لما بيبقى المخرج ضعيف شويه بيبقى بيضغط عليه النجم الكبير.
هو احنا عموما يعني مشكلتنا في الدراما المصرية التباين الرهيب في الأجور ما بين النجم وبقية الاستاف الموجودين بقى فريق الكومبارس والمخرج كل المجاميع دي نص الميزانية والنجم نص الميزانية. فبتأثر قوي يعني. سمعنا في ارقام 35 مليون وحاجات كده. وصل فعلا الكلام ده يعني. هم 5000 دولار يعني. هم بيقيسوا نفسهم بنجوم هوليود. وطبعا دول نجوم، وبيني وبينك انا شخصيا عن نفسي لما بتفرج على اي دراما تلفزيونيه بحب قوي يكون فيها نجم بحبه. يعني على فكره دي مهمه مش قليله، لكن المغالاه الشديده دي اثرت قوي على الدراما المصريه، اثرت على بقيه مصاريف المسلسل، فبيضطروا يعملوا يقللوا النفقات ويقللوا الميزانيه علشان يقدروا يكملوا المسلسل. بس يا فندم انا وانت عارفين انها بتكسب قوي، يعني حتى لو المسلسل هيكلف مثلا 70 مليون، لو قلنا ان اجر النجم مثلا 35 نجم واحد طبعا هو معروف يعني، وقلنا الباقي مثلا حطي 20 مليون كمان باقي اجور انتاج المسلسل كله، بتتكلمي في 65 مليون مثلا او 60 مليون. دول بيتجابوا يا فندم من تسويق في دولتين. يعني بيتجابوا في تسويق دولة. والنجم عارف الكلام ده، ما هو النجم ما بيطلبش الرقم ده، عارف ان العمل الفني اللي اسمه عليه هيتباع مثلا في الكويت وفي السعوديه ولا في الامارات او للقنوات التلفزيونيه. مش بس كده حضرتك، لا النهارده المتحكم الاول في الدراما التلفزيونيه الاعلانات. والمعلنين احيانا بعضهم كبار المعلنين بيشترط نجم معين او نجمه اشترطها او مسلسل معين، فهو بيبقى عارف ده. يعني دي حاجات معروفه طبعا، والنجم ما يقدرش يقلل من قيمه شأنه. يعني عشان هو معروض عليه 30 مليون يقوم يقول لا انا هاخد 10 بس ولا 15 بس، هتأثر على بقيه كل النجوم الاخرين بسعر الدقيقه، بسعر السبوت، بسعر هي مساله معقده جدا. لكن يعني اللي انا بقوله ايه او اللي انا بتصوره احنا اليوم مصر في وضع حرج جدا جدا وفي ظروف استثنائيه جدا جدا. احنا مش في وضع عادي علشان تبقى الامور عاديه والدنيا بامبي والحياه بقى لونها بامبي ما ينفعش. انا عندي مخاطر رهيبه جدا بتهدد الوطن، واخد بالك، ومصاريف رهيبه جدا عشان تصرف على التدمير اليومي اللي بيسببه الارهابيين. انت عندك مشاكل رهيبه. بعدين اصلا التخريب او التجريف اللي حصل لميزانيه مصر وثروه مصر في ال20 سنه اللي فاتت او ال10 سنوات اللي فاتت رهيب علشان تعوضه. ثم عندك في مجموعه كبيره جدا من الناس هربت باموالها الى الخارج، فتكاد تكون ميزانيه مصر خاويه. لكن تعرف يا فندم ان ده لا شيء جنب تخريب العقول وتخريب الذوق العام وتخريب الاخلاقيات اللي كنا شفناه قبل كده في دراما السنه اللي فاتت. مش بيحصل كأن بقى. مصر ما فيهاش فيها غير الدعاره والسجون والخطف والاغتصاب، هو ده اللي بقينا نشوفه في المسلسلات. ما هي ليه كده؟ التنافس الشديد جدا خصوصا في رمضان شيء غريب على فكره. يعني احنا عملنا رمضان بدل ما هو شهر الصوم والعباده وشهر التعرف على ديننا والقراءه في كل التراث الاسلامي والعوده اليه وكده، وانا شتت انا مش من المتشددين يعني، بس انا بعمل كده. انا بالنسبه لي رمضان كده. احنا عملناه شهر الدراما والمسلسلات والسهر للصبح على التلفزيون وبتاع، قلبناه بشكل غريب. احنا شعب لذيذ، انا مفرفي يحب الفرفشه، اوكي، وانا مش هبقى ضد الفرفشه ولا هبقى هاجم الدراما التلفزيونيه، لكن لكل شيء اوانه. يعني المفروض احنا شعب عندنا امل في رحمه الله وبنحب ربنا سبحانه وتعالى. عشان كده احنا شعب متدين، ودايما احنا شعب وسطي. لا ما احناش متدينين. كل عباد الذين اسرفوا على انفسهم لا تقنطوا من رحمه الله ان الله يغفر الذنوب جميعا. صدق الله العظيم انه هو الغفور الرحيم. التدين في مصر ظاهري فقط وليس تدين حقيقي، لاننا ما اخذناش جرعه سليمه من الدين بتاعنا. اخذنا مظاهر وقشور كثيره جدا. نعم. احنا مؤمنين بالقشور، ما في. لما تيجي تقشر القشره دي مش هتلاقي حاجه،
للاسف الدين الحقيقي ابسط بكتير قوي قوي مما نتصور، واعظم بس يا فندم ابسطها الخير موجود فينا، يعني الخير موجود فينا. انا اتصور ده، ولا انت شايفه غير كده؟ يعني هو طبعا رمضان جاي والناس كل سنه وهي طيبه، بس كنت اتمنى فعلا ان احنا يعني معقوله ان يقال ان مصر صرفت مليار جنيه على المسلسلات والتلفزيون وانا جايه في هذه الحاله. طب اصرفوا لنا الفلوس على نفسكم. مش هقول لك وديها للخير ولا للفقراء، ولا اصرفوها على التلفزيون. التلفزيون النهارده بيعاني بشده من ازمه ماليه ومن الاجور اللي مش بيعرف يدبرها وبعدين اروح اصرف ما يقرب، هو طبعا ما بين 750 مليون ومليار. مبلغ رهيب. انا عارفه طبعا كويس قوي ان التسويق في رمضان بيبقى ممتاز، بيبقى الناس الشرق الاوسط كله مفتوح وفي حركه تبادل عاليه وبيطالب وبيلح في الطلب. تمام. المسلسلات المصريه الحقيقه يعني ده شيء الحمد لله نفتخر بيه. يعني السينما المصريه خابت، فالتلفزيون حل محلها وقدر ان هو حتى يجتذب نجوم السينما له، واصبح النهارده معانا نجوم كتير في المسلسلات. لكن برضو المراعاه يعني هو ما انتجناش نتكلم، انتجنا نتكلم. يعني طب احنا جينا على نفسنا في نوعيه المكاتب اللي قاعدين عليها، في شكل الديكورات الموجوده نسبيا جينا عليها عشان ننتج مصنف ثقافي نقدمه للناس في بيوتنا ونشارك. يعني هو ده دورنا الاساسي بصراحه. يعني فاهم قصدي؟ طبعا مش هنصرفها على البهرجه وعلى البذخ وعلى التطوير وعلى يعني بقدر الامكان دورنا الاساسي يا فندم هو ان احنا نطلع منتج درامي جميل، منتج ثقافي حلو محترم يراعي الذوق العام اللي احنا بنحاول أنا نلحق اللي حصل فيه السنه اللي فاتت. انا بقول لحضرتك الكرسي اللي انا قاعد عليه حسيت انا وانا قاعد وانا جاي اقعد قلت ده مش هيقع بيا. لا ما تخافيش انا جنبك، دي احلى وظائف المذيع على فكره ان الضيف ما يقعش. يعني فعلا التلفزيون في حاجه الى عمره كبيره جدا جدا. بقاله فتره طويله ما جددش مكاتبه، ما جددش ارضياته، ما جددش. لكن نتعشم ان التسويق يجيب يعني يجيب. تقييمنا كاتحاد اذاعه وتلفزيون مصري وكتلفزيون مصري مش على شكل الارضيات ولا انا معاكي ان هو مهمه جدا، الذوق العام والشكل مهم جدا حتى للحاله النفسيه للعامل، سيبك من الشكل العام امام الناس، يعني الحاله النفسيه للفنانين اللي شغالين في المبنى. لكن يهمنا في المقام الاول اللي هيجيب عائد حلو على المستوى الاخلاقي وعلى المستوى الثقافي في بناء الانسان وايضا مادي هو الانتاج. لا ما اذا قلت لي بقى المستوى الاخلاقي، انا لما اقول لك افتكر الدراما في الفتره اللي فاتت فاقول لك رمضان اللي فات حدث ولا حرج. ايوه كلميني كده. حدث ولا حرج. قول يا فندم. انا مش عارفه ابص افتح التلفزيون في رمضان الاقي رقاصه عماله ترقص وناس والخمره في ايدين الناس. طب يا ابي ما حبكش يعني الرقابه اللي على التلفزيون رقابه؟ رقابه ايه؟ مش رقابه. لا رقابه ايه؟ انت بتتكلمي على قنوات خاصه يا فندم معظمها انتاج خارجي مش تبع اتحاد الاذاعه والتلفزيون خالص. لا وده اللي بنشوفه. كملي اتفضلي. ما انت والله ايه تاني الرقاصه اللي بتسبب النهار والخمره الموجوده؟ انا بقيت ابص مش قادره اتخيل. يعني يا جماعه مش وقته. احنا في الشهر ده بالذات بنبقى في حاله من الوجد الديني الجميل والتواصل كده مع روحانيات بلاش المناظر دي. ده غير الفالجاريتي الفظيعه في الحوار. ايه ده؟ ايه الالفاظ دي؟ ايه ده صحيح. الواحد عايز يقفل التلفزيون قدام الاطفال عشان ما يسمعوش. يعني الفاظ بيلقطوا الفاظ يا ابن كذا ويا ابن كذا ومش عارف ايه وانت يا بنت مش عارف ايه يا ده على طول دلوقتي. ده بقى الطبيعي. ما دي الطبيعيه مش دي الطبيعيه. يقول لي خليك طبيعي. الطبيعي للمستويات المتدنيه الاخلاقياتهم متدنيه، لكن يعمموها بالمنظر ده في بيوت الناس في مصر وفي العالم كله. لا هو طبعا الفن العظيم ما بيتدناش الى المستوى يعني اللا اخلاقي الفظيع، انما بالعكس بيرتفع بيه. ولذلك هتلاقي حضرتك ان احنا كلنا دلوقتي عندنا شغف بالافلام القديمه والمسرحيات القديمه. انا بقول لحضرتك كلنا. والله كل ما اقابل حد يقول لي والله ده انا ما ليه؟ شوف الرقي في الكلام، شوف الاسلوب. سيادتك انت كأديبة
كأديبة كبيرة عملتي كتاب مؤخرا ولسه عملتي له 3 حفلات توقيع ما شاء الله. كتاب اللي هو الله، ما فيش خشب. ما فيش خشب هنا يا فندم، المبنى كله بلاستيك. ذاكرة الجدران. ذاكرة الجدران. يوم ما حبيت تكتبي ما كتبتيش عن فواجع المجتمع وعلى العشوائيات وعلى قضية مثلا تبنيتيها، قضية واحدة غلطت ولا دعارة ولا مش ولا رقاصة ولا وات ايفر المسمى ايه. اتكلمتي عن العلاقة بين المسلمين والأقباط. القضية اللي بتشغلني. الكلام ده ما بياكلش عيش يا فندم. بتعملي كتاب ليه بالمواصفات دي ورواية بالمواصفات دي؟ ازاي؟ ازاي؟ هو ده بياكل عيش؟ يعني في منتج يجي يقول لك هشتريها منك عشان انتجها؟ هو نوعية المؤلف ده، مش عايزة ابيعها، المؤلف ده بياكل عيش دلوقتي؟ ولا انت ايه رايك؟ الحمد لله الواحد متوفر عنده عيش كويس، الحمد لله. بنجيب كل يوم 5 ترغيفه وشغال. لا المهم جدا ان احنا نؤرخ للفتره اللي احنا عايشين فيها. ما هي الروايه هي انا في نظري انا الروايه تاريخ الشعب. يعني الناس لما بتكتب التاريخ، المؤرخين بيكتبوا تاريخ مين؟ الملوك، الحكام، العظماء، الزعماء بس. نعم. يقول لك عهد محمد علي. حد قال لك الشعب كان ايه بتاع غير ابن الجبرتي العظيم اللي جاب عرفنا، لكن بقيه العهود ما نعرفش الشعب كان ايه بيعمل ايه ولا رايه ايه في الموضوع، ولا موافق ولا مش موافق ولا مشارك ولا بتاع. لولا ان الجبرتي عمل لنا الكتاب الرائع بتاعه ما كناش عارفين. النهارده الروايه ده دورها بقى بتؤرخ للشعب مشاعره، احاسيسه، رغباته، وجهات نظره، ردود افعاله تجاه الاحداث السياسيه. انا الحدث السياسي موجود في كل رواياتي، ما عنديش روايه من غير احداث سياسيه، لاني بحس انها بتاثر جدا على الشعب، ورد فعل الشعب لهذه الاحداث، مشاركته فيها او مقاطعته لها وهكذا. فانا كتبت الروايه علشان اقول للاجيال الحاليه اللي دماغها محشي باكاذيب بتاعه اللي بيروجها من يسمون انفسهم بالتيارات الاسلاميه، وكلها اكاذيب وكلها افتراء على الاخوه الاقباط وعلاقتنا بيهم، ان احنا علاقتنا بيهم طيبه جدا جدا، وان هم ساهموا معانا في كل الاحداث السياسيه مساهمه ايجابيه كناس وطنيين عشاق لبلدهم محبين للوطن. فطلعت الحقيقه الروايه الحمد لله ربنا وفقني فيها، لان انا بفكر فيها بقالي يجي مثلا 20 سنه بفكر فيها وطول الوقت قاعده يعني، فالحمد لله يعني. تمام. اسمحي لنا يا فندم بقى نفكر الناس بالاعمال الجميله الرمضانيه قبل ما نستقبل ضيفتنا الجميله الاخرى الاستاذه ماجده موريس الكاتبه الكبيره والناقده الفنيه. الاستاذه ماجده متخصصه متخصصه هي وصلت الحمد لله رب العالمين. في اثناء استقبالها هنذكر الناس بالفواصل بزمن الدراما الجميله اللي كنا بنشوفها زمان، مش الدراما اللي شفناها السنه اللي فاتت واللي كان مش ممكن ده معايير مختلفه، الكتاب مختلفين في معاييرهم. شوف سيادتك اختياراتك ايه لموضوعات اللي بتتكلمي فيها اللي بيكون فيها لازم لمحه سياسيه. اسمح لي بقى بالمناسبه دي اقول لحضرتك انا كاتبه مسلسل عن ملك حفني ناصف، اول شاعره مصريه وكاتبه مصريه. وهذه السيده كانت محجبه وكانت محترمه جدا وكانت بتكتب كتير في الدين الاسلامي، الى لدرجه ان قيل عنها لو لم يعني كان المفروض تلبس عمه عشان تبقى شيخ. سيده رائعه وعظيمه جدا. انا كتبت هذا المسلسل واشتريته مني شركة الإنتاج التلفزيوني. وهو فين؟ وسلمت كل الحلقات. فين المسلسل؟ بعد ما جابوه اكتشفوا ان هو ممكن مش هياكل معاهم عيش، عاوزين يشوفوا حاجه اكتر فيها مور فالجاريتي زي ما بيقولوا. هنفتكر مع بعض الاعمال الجميله. تعالوا مع بعض نشوف المخرج الجميل النهارده من ان مجموعه من الاعمال الجميله عشان نفتكرها سوا مع بعض. الله يرحمك يا اسامه انور عكاشه وغيره من كتابنا العظام. تعالوا نعيش لمده دقيقه كده في اعمالنا الجميله نفكركم بيها لحين استقبال الكاتبه الصحفيه الكبيره والناقده الفنيه الاستاذه ماجده موريس. هتنضم الينا ان شاء الله بعد الفاصل مباشره. ارجوكم ابقوا معنا.
الله على الايام الجميله، واستقبلت ضيفتي الجميله الكريمه الكاتبه الصحفيه الكبيره والناقده الفنيه الشهيره الاستاذه ماجده موريس. اهلا بيكي معانا يا فندم. اهلا بيك. منوره الدنيا يا فندم. سين منوره بيك. انا عاوز ابارك لك الاول على جواز ابن حضرتك الاستاذ فادي غالي زميلنا المذيع. الف الف مبروك. بقيتي حما يا فندم؟ ها؟ بقيتي حما؟ بس مش زي الحموات في السينما. مش زي السينما؟ لا. ما هم اللي صدروا لنا الفكره دي. كتاب ونقاد والادباء هم اللي صدروا فكره وشكل الحما على الشاشه المصريه. الف مبروك مره ثانيه يا فندم، منوره الدنيا. كنت قبل الفاصل مباشره كنت بتكلم مع الاستاذه اقبال بركه عن الدراما الرمضانيه وماذا بعد وماذا قبل، واحنا مخبرين على ايه رصدي او حضرتك رصد الدراما القادمه باذن الله بعين شكلها ايه؟ شفت التنويهات، شفت الاعلانات اللي عنها؟ شفت التنويهات. ايه رايك؟ تصورك ايه؟ شوف، يعني هو انا في بعض الحاجات عايز اتكلم عنها. اتفضلي. اولا ان التنويهات دي لا تعبر عن الدراما، زي ما البروموهات بتاعت السينما اللي بتتقدم على شاشات التلفزيون لا تعبر عن الافلام. وبالتالي هم بيعملوا انواع من الافلام المخصوص للدعايه، في الحقيقه هي ما بتعبرش عن اللي احنا عارفينه من انه هذا العمل بيقدم لنا كذا وكذا. يعني بعض الحاجات الملامح اللي فيه اللي بتديك فكره. دلوقتي ده انتهى، هو بيتقدم لك اكبر عدد من المشاهد المثيره ورا بعض، عشان خاطر مساله الروح التجاريه في الاعلان اصبحت واضحه في الاعلانات عن المسلسلات الدراما. لكن انا خليني اقول لك كمان ان انا ملاحظه حاجه برضو مش لطيفه، انه كل الاعلانات بتاعت المسلسلات الجديده هي بتتكلم عن النجوم مش عن المؤلفين والمخرجين، باستثناء مسلسل واحد بس اللي هو مسلسل بتاع مدحت العدل كمؤلف ومحمد العدل كمخرج. وهنا الحقيقه بتوقف عند يعني هل لازال كثير من منتجين الدراما، انا بتكلم هنا على المنتج لان هو اللي بيكلف حد يعمل اعلان دعايه، هل لازال المنتج مؤمن اولا بالنجم الممثل قبل ما يكون مؤمن بالمؤلف وبالمخرج؟ الحاجه ده مفهوم خطير للعمل الفني. اقول لك بس اقطعك دقيقه واحده، اقول خبر عاجل. يعني دار الافتاء المصريه تعلن الخميس اول ايام شهر رمضان الكريم. كل سنه وحضراتكم طيبين. الخميس ان شاء الله شهر رمضان، اول ايام شهر رمضان الكريم. كل سنه وحضراتكم طيبين. كل سنه وكلنا طيبين. الحقيقه الخبر ده هيريح ناس كتير قوي كانوا قاعدين قلقانين يا ترى بكره ولا بعد بكره. لا هو الخميس. اتفضلي يا فندم. الحمد لله. فبرضه دي حاجه مهمه. انا بقى كمشاهده حينما يعني ارى كل هذه الوليمه من الاعلانات والدعايات وكده، انا بدور على اسماء الكتاب والمؤلفين، واذا كانت هذه الاعمال ماخوذه عن اعمال ادبيه روائيه او لا. ما بلاقيش غير مسلسل واحد بس صناعه هم اللي حريصين يقولوا هو الكاتب فلان والمخرج فلان، بينما الباقيين بيقدموا كلها مشاهد وممثلين. يعني برضو هذه من سلبيات المساله. لكن انا بغض النظر عن كل ده انا عندي ايمان بالاجيال الجديده اللي هي بتقدم دراما تلفزيونيه، وبانها استطاعت في السنوات الخمسه الاخيره انها تغير كتير من ملامح الدراما المصريه التقليديه. انهي اجيال جديده يا فندم الخاصه الاجيال اللي هي اللي بيكتبوا ولا اللي بيأدوا ولا اللي بيكتبوا واللي بيخرجوا وبرضه اللي بيأدوا. حضرتك ما تنساش انه اي سوبر ستار دلوقتي من نجوم السينما الكبار ما بيجيش لوحده يقوم ببطوله مسلسله. ده عادل امام جاب حوالي 20 وجه جديد السنه اللي فاتت مثلا. دي حقيقه فعلا. ليلى علوي جابت عدد كبير من النجوم الجداد في اعمالها. يسرى بتطلع محاطه باجيال من العاملين الجدد. فانت هنا كممثل سينما لما بتيجي للتلفزيون في قواعد جديده بتدخل عليك لابد انك تستجيب ليها. اولا التلفزيون عمل كمصنف بقى طوله بيوازي 10 افلام 22 ساعه من ساعتين، وبالتالي هو محتاج دايما لوجوه جديده، محتاج لاجيال تتعامل معاه، محتاج كمان لقصص تختلف عن قصص السينما المصريه، قصه تحتمل كل التفاصيل اللي بتغطي 20 ساعه، وبالتالي كنجم لابد انك انت تستجيب لشروط ده. لكن خليني اقول لك انه الحياه ما بتقفش عند جيل معين. عشان كده احنا مثلا من سنوات قليله لقينا اسماء كتيره جدا لكتاب جدد. يعني ابتدينا مثلا نقرا اسماء مثلا زي مريم نعوم مثلا، وما كانتش موجوده في الصوره، هي كانت عملت فيلم 1-0 بس. ابتدينا نقرا اسماء زي محمد ناير اللي عمل دوران شبرا، ورجع عمل مسلسل ثاني زي هشام هلال اللي عمل المواطن اكس. زي ناس كتير جدا طلعوا دلوقتي زي محمد حناوي، محمد عبد الحميد. لا انت عندك حقيقه السنه اللي فاتت كان في عدد تاني.
برضو مخرجين جدد، كاملة أبو ذكري، مثلا محمد بكير، عثمان أبو لبن، محمد سامي، أسامي كتيرة جدا. دول هذا هو الدم الجديد، لكن ده ما يمنعش ان احنا محتاجين للاسماء بتاعت الاجيال اللي قبليها. يمكن استاذ مدحت العدل من الجيل اللي قبليه، لكن مش قبل. لكن مثلا وجود حد زي وحيد حامد مثلا السنه اللي قبل اللي فاتت فرق كتير جدا. انه عمل مسلسل جريء زي بدون ذكر اسماء، قدم فيه مخرج جديد هو تامر محسن، فانت حسيت انه في مساحه من التواصل بين الجديد والقديم. خليني اقول لك برضو عشان خاطر ما انساش انه الجديد دايما بيجي بوجهه نظره، ما تقدرش تحمله ابدا بوجهه نظرك انت لا تستطيع شخصيا انك انت تقول لابنك فكر زيي واتكلم بس زيي. وجهه النظر سوداويه قوي يا فندم. احنا شفنا وجهه نظر في الدراما الرمضانيه في بعض، او مش عاوز اقول معظم، ولكن اللي شفناه وجهه نظر غريبه جدا، محمله بوجهات نظر من جانب واحد لا يرى غير السيء فقط في المجتمع، تحت رصد وبيرصده وبيطلعه على الشاشه كأنه هو ده الواقع العام المعمم الموجود في المجتمع المصري، ورصدنا الفاظ وكلمات واسلوب تعامل. هو ده اللي ممكن نختلف فيه، انما انا قد اختلف مع كثيرين يرون في مساله الصوره القاتمه. يعني خليني اقول لك مثلا مسلسل زي سجن النساء المأخوذ عن مسرحيه الكاتبه الكبيره الراحله فتحيه العسال، كان بيقدم مجتمع ربما ما كانش مسموح انه حد يتكلم عنه قبل كده. مجتمع سجن النساء زي سجن الرجال، يعني في ما فيه من كل انواع الجرائم، لكن ايه المشكله انه كان يتقدم؟ هو المهم انه بيتقدم عشان يقدم لك في الاخر وجهه نظر في الحياه، وانت بترى فيه انه بعض الناس بيروا حياتهم في خارج السجن افضل اسوأ من داخل السجن مثلا، وفي بعض الناس بيدخلوا لانهم ذهبوا بدون رغبه ومن خلال ظلم المجتمع ليهم. هنا بيقدم لك عبر. هيساهم بايه ده في رقي المجتمع؟ الدراما هيساهم زي ما الاستاذه اقبال قالت، الدراما والسينما المفروض ترتقي بوجدان المجتمع ترتقي من خلال الرسائل غير المباشره. لان المشاهد لا يقبل الان رسائل مباشره. المشاهد يرتقي برسائل غير مباشره تقدم له الخير والشر، وهو بيختار. المشاهد بيختار الخير طبعا لانه هو شايف الشر ومش عايزه، لكن قد اتفق معاك في انه مساله انه الالفاظ الرديئه وبعض السلوكيات اللي لا يصح تقديمها هي دي الحقيقه. انا متفقه تماما مع كل وجهات النظر دي. اسمحي لي يا فندم. اتفضل. استاذه اقبال، الرسائل الغير مباشره مطلوبه حاليا. في البعض بيقول ان احنا في حاله من الضبابيه، ما حدش عارف الصح فين والغلط فين، ايه المطلوب وايه اللي مش مطلوب. يعني ان انا بترك ليك، بوجه الرساله للمتلقي ايا كان مستوى ثقافته، ايا كان المستوى الاجتماعي، ايا كان مستوى الظروف الاجتماعيه اللي بيعيش فيها، مستوى اللي بيعيش فيها في مجتمعه، وبقدم له الحاجه اقول له اختار الصح هو الغلط اهو، او لو في وجهات نظر اتنين. هل في بعض الشرائح المجتمع ما تقدرش تعمل ده؟ لا ما تقدرش. لا هو طبعا الدراما الجيده هي اللي بيكتبها كاتب عنده رؤيه، عنده موقف من الحياه عايز يبرزها ويوضحها، وده كان واضح جدا جدا في دراما أسامة أنور عكاشة. كل المسلسلات اللي قدمها كان مقدمها برؤية محددة وواضحة، زي مثلا أرابيسك، زيزينيا زيزينيا مثلا كانت رائعة جدا. أظهر فيها الإسكندرية في فترة من الفترات بشكل رائع جدا جدا. دراما محفوظ عبد الرحمن مثلا، بوابة الحلواني، ما رماش في وشنا كده المعلومات وقال لنا اختاروا واعرفوا، لا. محفوظ عبد الرحمن عنده رؤية وطنية رائعة جدا بالنسبة لمصر وتاريخ مصر وتشكيل العلاقات ما بين البشر في مصر وهكذا. ما كانش فيه اسلوب الاختيار بقى. ما كانش يقول له اختار الحلو هو الوحش، هو اختار انت شايف. لا ما انا بقول لحضرتك ما ينفعش، لان انا بقدم رؤيتي. شوفها عجبتك اهلا وسهلا، ما عجبتكش انت حر، لكن انا عندي رؤيه زي ما انا قلت لحضرتك في ذاكره الجدران، دي رؤيه مش اي حاجه. موافقاني يا ماجده ولا لا؟ يعني طبعا بس خلينا نتفق برضو ان الاسماء اللي ذكرتيها دي دول الاباء المؤسسين للدراما. الحقيقه محمد جلال عبد القوي، اسامه يعني مثلا انا اذكر مسلسل فاكره مسلسل الفرار من الحب، محمد صفاء عامر، رائع. رؤيه رائعه على رجل الصعيد، وانه ما هواش زي ما بيصوروه بالغباء والتاخر والتخلف، وان كان
واقع المحيط اللي حواليه عليه اقوى منه. تصوري حضرتك زي ذئاب الجبل مثلا. روعه وابهار الصوره اللي شفناها، ابهار الصوره اللي شفناها في رمضان اللي فات، ابهار الصوره فقط اللي شفناها في رمضان اللي فات. انا عارف ليكي تحفظات على كلامي ده. لا انا معاك. خلينا نشتاق للاذاعه والدراما الاذاعيه. بقينا ندور على المسلسل الاذاعي القديم اللي بيدينا فرصه بقى احنا نتخيل حسب اخلاقياتنا، نتخيل حسب المعطيات اللي جوانا، فالخير بيطلع في جمال التخيل في الموقف اللي بنسمعه، في المسمع اللي بنسمعه في الدراما الاذاعيه. وهربنا للراديو، كنا سعداء جدا بالدراما الاذاعيه المقدمه في رمضان اللي فات، حتى الحوارات التلفزيونيه. الصوره رغم انها رائعه الا انها شوهت الوجدان نسبيا. ولا انت مش معايا؟ ليه ما تقولش انها احدثت صدمات عند كثير من الناس؟ صدمات. صدمات. اكتشاف مناطق غير معلومه بالنسبه لهم. طبعا صدمات. مناطق فعلا قاسيه ما كناش بنتعرض ليها، ما كانش بتعرض ليها الدراما التلفزيونيه. ومواقف احيانا كان فيها من العنف اللي هو فعلا يعمل اللي انت بتقوله ده. ممكن طبعا يبقى يعني ممكن يبقى هذا الكاتب مثلا لسه جديد، عنده ما يقدمه لكن لسه جديد، لكن انا اظن انه بعد سنوات من ممارسه الكتابه هيبقى عنده الخبره الكافيه عشان يعرف انه في مواقف ممكن تتقدم بالتلميح، مش بالقسوه الصادمه دي. وانت شايف يعتبر غشم في التعامل، بيبقى بيسموه غشيم في التعامل ولا ايه؟ ممكن غشيم جديد. بيقدم موضوع صدمه هي كده. لا خدوها مشاهد ما الموضوع بيتقدم هي لا معلش الغلطه مشهد. لا خليني اقول لك ان في مسلسلات، يعني انت اختلفت معايا على مسلسل سجن النساء، كده هو موضوع كان جميل وقيم، واظن انه هو اخذ مساحه كبيره جدا من الاهتمام والمشاهده تتجاوز مساحه الناس اللي اعترضوا على بعض المشاهد فيه. في كمان مسلسل تاني اسمه ابن حلال مثلا، ده اخذ برضو مساحه واسعه من المشاهده، وفي كثير من الناس شافت ان في حاجات كتيره مهمه وبتحصل يعني في هذا المجتمع، وفي شخصيات بيحصل لها هذا النوع من الظلم، لكن في مشاهد بعينها رغم قسوه الموضوع ناس كتير اعترضت عليها، زي الابن اللي حرق ابوه في الاخر رغم هذا الاب البشع اللي احنا كان ممكن كلنا عايزين نقتله، والواحد بينتقم من واحده سابها بدون ملابس في الشارع في الصحراء. هو ده اسلوب، وعشان كده بقى هو ده الفرق بين انك انت احيانا في بعض الشخصيات بتراها شخصيات صعبه قوي رديئه وبتتمنى الانتقام منها، لكن لو شفت الانتقام بمساحته قدامك هترفضه، لانه القسوه في الفعل برضو بتبقى صادمه حتى لو انت موافق عليه. طب يا فندم احنا برضو عاوزين نتكلم ننطلق لحته مهمه قوي. الفتره الزمنيه اللي بتخرج فيها الموضوعات دي مفيش احساس بالامن الاجتماعي، بالاستقرار والسلم الاجتماعي، ان انا ابدا افتح موضوعات. هل الفتره الزمنيه لفتح هذه الموضوعات هل وطننا دلوقتي في هذه المرحله؟ واحنا في مرحله من اخطر ما يمكن. يعني المفروض اتكلم اعمل موضوع، مش عاوز اقول اعلام موجه لا مش عايزين، مش عاوز اقول كده، لا انا عاوز اتكلم ان في برضه يعني نقف جنب الناس شويه. الناس دماغهم متخبطه وعندهم الاف الاختيارات في قراراتهم الخطيره جدا في حياتهم، اهمها على الاطلاق الاختيار السياسي بالنسبه للدوله وحياه الوطن. احنا بنتعرض لحرب وجود زي ما السيد الرئيس قال. ده وقته. يعني هو اصل مساله العمل الفني الحقيقه ده العمل الفني الدرامي ده صعب انك انت تقول للمؤلف اعمل كذا. يعني الكلام اللي قلته ده كلام مظبوط، بس اذا لم هذا الكلام يصل الى ذهن او الى يعني المؤلف نفسه ويقتنع بيه. المؤلف ولا المنتج؟ ما الروايات كتير. المؤلف والمنتج مع بعض. ويقتنع بيه ويشعر ان هو عايز يضيف، او على الاقل يضيف قدر مثلا من الوضوح للحياه الان، وضوح الرؤيه عند الناس. مفيش حاجه. وبعدين ما تنساش ان احنا بنتكلم في اطار دراما كلها دلوقتي من انتاج القطاع الخاص. لا توجد سطوة الدولة في الإنتاج. هي مش سطوة، يعني إشراف الدولة، وجود الدولة بلاش سطوة دي عشان بتدي وجود الدولة اللي هو بيتيح فرص لكل أنواع الموضوعات. يعني ناس كتير دايما كل رمضان تسأل الله هو فين الدراما التاريخية وفين الدراما الدينية، فين راحوا فين؟ كان في السنة اللي فاتت ما كانش فيه ولا مسلسل ديني، لأن في الحقيقة دي عايزة إنتاج سخي وعايزة دولة. ما بياكلش عيش. لا بيأكل عيش. بيتباع. نعم. لو بيتباعوا بياكل عيش. انت دلوقتي بتتكلم كانوا انتجوه يا فندم. بتتكلم عن اهداف دوله ولا عن البيع؟ لا بتكلم عن البيع دلوقتي، لان بينتجوا قطاع خاص، والقطاع الخاص هدفه الاساسي المكسب. طبيعي. اذا احنا هنرجع تاني للمربع، انه لماذا لا تتوقف الدوله عند اهميه الدراما التلفزيونيه واهميه السينما برضه، اهميه الانتاج، انها
ترعى هذا الانتاج المؤثر على ملايين الناس. لماذا؟ هو زيه زي حاجات كتير جدا في الاساسيات. حصل السنه دي مشاركه اتحاد الاذاعه والتلفزيون في بعض الاعمال. هو اشترى حاجات كتير. اشترى. هو شارك في بعض الحاجات القليله. شارك في بعض. شارك على قد امكانياتنا الماديه دلوقتي. لكن هذه المشاركه لم تكن كافيه مثلا لانتاج مسلسل تاريخي. مثلا مسلسل مثلا سياسي بيطرح الفكره اللي حضرتك قلتها دلوقتي، ان احنا عايزين الناس تشعر بالوضع الان بما يحدث الان. ده عايز هذا عمل محتاج لتحفيز عام. روايه ذاكره الجدران مثلا الاستاذه اقبال بركه، اتصور انها انا متصور ما قريتهاش طبعا، لكن اتصور انها تكون ذات قيمه معتبره، انها تقدم في هذه المرحله من عمر الوطن، انها ممكن تقدم للناس بدل ما يقدم لهم قصه علمه ولا قصه مش عارف ايه ولا خطا من الاخطاء اللي ايوه تقدم لهم مش وقته. ماشي، بس يعني ادفع فلوس عشان تعمل ده. ما هو في الحالتين بتدفع فلوس فيهم يعني. معلش يعني المنتج الخاص ما تقدرش تقول له خد ده وما تاخدش ده. احنا لما بنتكلم على مشكله السينما دايما ويقول لك لما تعملوا افلام على كذا وكذا، المنتج الخاص اللي بينتج افلام دي اللي احنا كلنا مش عجبانا، هو بيقول لك انا بنتج بفلوسي وهو رايه كده. اهم هو راي تجاري. راي طيب. من وجهه النظر التجاريه قد تتعارض بشده مع وجهه النظر الفنيه. فلابد انما يعني احنا ككتاب يهمنا جدا جدا الرؤيه الفنيه، الرقي، الارتفاع بمستوى البشر، ما تنزلش اليوم. انا عايز اعرف حاجه، الافلام المسلسلات اللي حضرتك ذكرتها بتاعت السنه اللي فاتت كانت هبوط بشده الى المستوى المتدني جدا. انا بعترف موجود مش كلها بس اللي هو مش المستوى كلها. يعني مش مش كلها فيها هبوط العشوائيات ومش الحاجات دي الرهيبه دي جدا. هو كان على الهبوط الاخلاقي في العرض والتدني والالفاظ. لكن هل احنا نصورها كما هي بعبالها ولا نرتقي بالبشر فيها وننقي فيهم او نركز على الايجابيات اللي عندهم او الروح السائده بينهم او واحنا شفنا الروح دي شفناها في 30 يونيو نذكيها. يعني انت في 30 يونيو فوجئت بان هؤلاء البشر اللي انت طول الوقت شايفهم سلوكياتهم رهيبه ومش متقيدين باخلاق ولا بدين ولا شفتهم في ميدان التحرير 30 مليون. تحرير والثوره والاتحاديه كنا واحد. كنا واحد، واطفال وكبار وصغيرين وسيدات اذا دي ناس عندها ايجابيات، عندها فعلا جوانب رائعه جدا ومشرقه فيها ما ظهرتش. انا دوري كروائي او كدرامي اني اظهر هذه الجوانب المشرقه زي ما عمل في المشربيه اسامه انور عكاشه. يعني حبينا قوي نجم المشربيه وباخلاقياته وبثباته ويعني الناس دي موجوده واجبك ان انت تدور عليها وتديها جرعه امل. الناس تبقى فاهمه ان هي لما هتمشي في الطريق المستقيم هتوصل لحاجه كويسه، مش هتبقى منهاره كده انهيار كامل ده وكل واحد ماسك سيف وماشي في رهيبه. عملت 3 حفلات توقيع لكتابها الاخير. تصوري يا فندم؟ ده شيء رائع. القلم فضي من كتر التوقيع. 3 حفلات. طيب بس خليني اقول لك خليني اقول لك في اول اللقاء بتقول لي امسك الخشب. مفيش خشب عندكم هنا؟ كويس انك قلت كده عشان اسالك، هل عندكم في التلفزيون دلوقتي برنامج بيقدم الكتب الجديده؟ هل انتوا قدمتوا حفله توقيع سجلتوها؟ حتى في النشرات. ادارات البرامج الثقافيه عندنا في القنوات المختلفه بتعمل ده. قطاع الاخبار اللي احنا بنحب نشراته فاتحينها دايما، ما عندوش نشره ثقافيه 10 دقائق يوميا. ايه اللي حصل ثقافيا في مصر؟ احيانا ممكن يكتب حاجه عن نيوز بار تحت، لكن ما انت دلوقتي قلت ان هي وجهه نظر تحترم، بالتالي احنا ما نزلش حتى توقيع كتابه دي واتكلمنا عنه. هناك حياه ثقافيه في مصر. يعني لماذا لا تدخل ضمن الحياه السياسيه والاجتماعيه وكل الاخبار المهمه في حياتنا؟ يعني انا بتصور انه وجهه نظر تحترم يا فندم وتوضع قيد الدراسه. لا طبعا توضع قيد الدراسه. احنا عاوزين نلحق يا فندم اللي جاي، عاوزين نلحق ما يحصلش الموقف اللي حصل في رمضان اللي فات من الدراما والاجماع فعلا من كل المشاهدين على تدني. لا مش التدني لبعض مش كل. انا ما بجمعش على البتاع. كان في اجماع على تدني المستوى الاخلاقي الموجود في الدراما. الرقابه دي فين؟ في مفيش جهات رقابيه بتعرض عليها. والله هو كانت رقابه التلفزيون قبل كده لما كان التلفزيون المصري هو المنتج لاغلب الاعمال، كانت هي اللي قائمه على الفلتره والتلفزيون. لا بره على المستوى البره مفيش خالص
اظن ان نقابه السينما بتشوفهم، بس ما اظنش ان هي ملاحظاتها ملزمه ليهم. المصنفات اخبارها ايه؟ المصنفات، ما هي دي مصنفات نقابه السينما. اه ما بيطلبوش منها اي نوع من الانواع لا، الموافقات او التصريح؟ كان احد وخصوصا كمان ان في اعمال بتبقى منتجه بنظام الشراكه بين شركه مصريه وشركه عربيه، ما اظنش انها بتعدي خالص. بيقولوا لي في بعض الاحيان بيطلبوا يرجعوا المصنفات في حاله واحده بس، وكانوا عاوزين يعملوا تصريح للداخليه تصوير شوارع، وبالتالي بيطلبوا من المصنفات ان هم يساعدوهم في حصول تصوير الشوارع، لكن معظم الاعمال بتتصور داخل كومباوندات، يعني مش محتاجين ان احنا تصريح تصوير بره شوارع، ودي مشكله. بتصور ايه في الاخر بنفاجئ بيها على الشاشه. انا عندي قناعه الحقيقه انه حتى لو كان المنتج بيبحث عن الربح، يعني نمره 1 و2 و3، هو مش ممكن ان هو يتحدى ذائقه الناس لفتره طويله. يعني حتى لو عمل واثار نقد بسبب انه في مشاهد متدهوره او متدنيه او الفاظ متدنيه، اعتقد انه هو هيرى رد فعل الناس، ومن الممكن ان هو يتراجع، لانه الناس بتدور على الافضل دايما. وفي ناس كتير جدا من المشاهدين العاديين اللي هم لا مثقفين ولا حاجه، يعني مش من النخبه، هم عندهم مهاره في الاختيار، وعندهم فكره يعني تقبل الجديد والافضل دايما. وعشان كده مثلا تلاقي المسلسلات الجيده فنيا تلاقيها بتحظى باعلى نسب مشاهده. يعني لو تتذكروا مثلا مسلسل زي ذات مثلا من سنتين، مثلا ذات ده مثلا ما لقاش حد يشتريه في الاول غير قناه واحده. تمام. سعدت جدا بوجودكم معايا. انا هطلع بسرعه عشان ننتقل لدار الافتاء عشان نسمع اخبار رمضان، ودار الافتاء هتقول لنا ايه عن رمضان اللي هو يوم الخميس ان شاء الله. ارجوكم دائما ابقوا معنا.